اريد اليوم، اريد اليوم تعرف كلها هاي الناس. شاعر وفخر ما همني اي شيء، اكتب لك شعر من جرح الفراق، لان حبك سبب كل هذا همي، وما اكرهك ابد، ما اكرهك ابد يا كنت بالروح، بس رايد اعلل سبب غمي. سين صفحة شخصة وركز وشوف، صدق هذا بكر كان يغني. عندي حبيب الروح ماكو احلى منه، بس امه رادت ناس مو منه هنه. ايه ايه انا بكر يا شام تسمع، من نكتب شعر الناس تدمع، ومن نكتب غزل بعيونها الحلوات احس سكران كني ما اجمع. اي هاي محبتي ويا انسان خاين، ما اعرف بس اعرف يردع، وصح انت دخت، صح انت دخت ما تعرف صار، بس انا اقول لك لازم ادفع شدفع وشدفع، والجيوب صارت العوز، واذا رايد امليهن، اذا رايد امليهن لازم اركع، وما اركع ابد، ما اركع ابد، شامخ اظل للدوم. جبل صدق ترى ولا تظن اوقع، واذا انطق بشفتي وهي كلمة خير، ترى من كثر صدقي الكلمة توجع، وما بقيت رحمة بقلبي وإحسان، ومن كثر المواجع صرت مجمع. أنا ناديت أخوتي بساعة العوز، شفت شماتي جو بزود تفزع، وأنا الما همني جرحي وهو جرح كبير، بس حبيت جرحه وبيه استمتع. مو قصة اكسبك رايد اليوم، بس حبيت قصة الناس تسمع، ولا شغلة محنة ويحن علي الراح، بس شغلة عيوني تريد اشلع. اي طيب قلب وافرق على الطيبين، وبالكون ولك تلقاني مدفع. وقت الضيق لا تنطق باسم حيل، وقت الضيق لا تنطق باسم حيل، بس تدير وجهك انا اطلع. وقت الضيق لا تنطق باسم حيل، بس تدير وجهك وانا اطلع. تسل سيفك العالي، تسل على من انا البتشيت اوادم، سل علي من تشاء وما سالت دموعي، سل علي من اذا هو خسر من عافديه، اذا هو خسر من عافديه. تحية حب وتقدير. تحياتي لكم، أبو بكر الشجيري.